ال dossier ها هو واجد، كيخصني غير ندفعو. هاد المرة ما يرفضوش ليك، الفيزا في يدك ان شاء الله. يا ربي يا ربي يا نورا يسمع منك الله. صافي جبتيهم؟ صافي جبتهم، ها هما اختي. الاستاذ كاين؟ اي راه كاين في البيرو ديالو. حميد مالك عاوتاني؟ اسكتي، اليوم تسخسخت واحد التسخسيخه ديال المعقول. الا ما بغيتيش تسخسخ حميد خصك تبدا تجي بكري. راه الطوموبيله خسرت ليا ثالثة في المرات وهي كديرها ليا هاد السيمانة هادي. انا مزعوكه حميد، عافيني من هاد الفلات ديالك، خليتها تدوز ليا هاد السيمانة. ها شنو كاين تاني؟ فاتحة سيدي، هاد السيمانة غادي تدفع الملف ديال الفيزا. الميريكان تاني؟ الميريكان تاني. انا خويا مراد تيقول لي خصك غير تجي عندي لهنا الميريكان، الخدمة ديالك راها موجودة. الله يهديك يا فاتحة، واش باغا تمشي للميريكان وطلقي الصرف ودبري لك على شي واحد من هذوك ديال القرعة وتزوجي به؟ راه هذه هي الطريقة الوحيدة باش تمشي، من غير هادشي فاتحة راه ما كاين والو. واحد السلام عليكم. سبحان الله، قاعدتكم هي قاعدتكم، كنتو كتهضروا شفتوني نتوما تسكتوا. اشنو قلتي؟ واش باغياني نقول دابا؟ والخدمة الخدمة، واش ما غاديش تقلب لك على خدمة؟ وانا خدام مالي دابا ما خدامش. ايوا انت شوف خوك تبارك الله عليه، من نهار دخل ديك الخدمة ما خرج منها. صافي الوالدة، او كتخليني حتى كنبغي نعتق راسي وكتوحلها ليا. بسم الله عليك، بسم الله عليك، ياك كنقول لك ما تاكلش بهذيك اليد. اجي مالك ما تمشي عند خالك البلاد وتعاونوا في الارض وهو مخصوص، اللهم فيك انت ولا في البراني. انا نمشي نخدم في العروبية. يا مالك عاب شوية خلعتيني. ولكن الوالدة واش انا نمشي نخدم في الارض؟ يا ومالها الارض مالها، راه خدامين فيها احسن منك. ما قلنا والو، ولكن راه كل واحد كيخدم في داكشي اللي خلق ليه. ايوا وانت يا بالسلامة لاش تخلقتي؟ ها لهاد الكوزينة ما تخرجش منها. وصافي راه غنعود نصوب البورطابلات. شنو هو؟ وغادي يعلمني واحد السيد قالها ليا. يا تا كبرتي يا وليدي عاد غادي تتعلم. شوف وليدي يا ابو شعيب، انا راه امك وباغا لك على الخير، راه ما يدوم لك عا خالك والضاويه بنت خالك، وانت انا تالين انا غنبقى حيالك تالين. الا الا خالي وبنت خالي الضاويه الا. انا ما تدوم لك عا الضاويه بنت خالك. ولا لا عجبك زوجيها لعلي وخليني. صافي كمل هاد الملف. صافي قربت. امتى ناوية غتدفعي ان شاء الله؟ 2 ولا 3 الا سهل سيدي ربي. الله يسهل عليك اختي. يا ربي. ايوا الاخبار على ديك الراجل؟ ما عيطش. غنخليك اختي نمشي نكمل شغالي. سيري. وصاحبي الوالدة راه مصدعاني في راسي ومصدعاني في راسي. ودير داكشي اللي قلت لك بشحيب. وحتى هي ما بيهاش الخدمة، راه عارفه كاع الناس ما خدامينش. او ولكن انا راه عايق مزيان. وصاحبي ما كنبغيهاش، ما كنبغيهاش. او الوالدة كدير معايا هادشي غا باش نتزوج الضاويه، وهي عندها الشعور، ولكن انا ما عندي حتى شعور مع بنت خالي الضاويه. ومالكم اش كاين؟ وراه ماشي حمق، وراه كنت كنهضر مع صاحبي احمد. فين كيمشي هاد احمد فين؟ صباح الخير سي بشعيب. صباح الخير سي العربي. فين غادي؟ غادي يصاوب هاد التلفزيون. حتى نشوف. كتفهم هادشي سي بشعيب؟ حط نشوف. حط. عارف هاد القضية. راه كنفهم فيهم وكنصوبهم مزيان، وكنفهم حساب داكشي ديال البورطابلات وال cocotte-minute. اييه. امتى خديتيها؟ هادي؟ ايه. البارح مجوتيها سي بشعيب. البارح؟ البارح ايه. صبر شويه. ها مجوتيها. كتشم شي ريحه؟ ضربها البرودة. برودة؟ فيها l'humidité السي العربي. او سي بشحال؟ بشحال؟ تجي شوف، تجي ان شاء الله ما يكون غير خير، ما غنختلفش. انا عارف. خليها. انا عارف. امتى تجي ليها؟ غدا بحال هذا الوقت. صافي. اجي موراها غتصيبها واجدة كضوي وخدامه مزيان. دخلت عليك بالله شنو فهمك في هذا الشيء. دابا انت حليتي التلفازه وغادي توحل معاها. علاش غنوحل معاها؟ مالي عندي الخميره هنا، وراه اي واحد عطيتيه تلفازه بحال هادي راه يطلع بها. يطلع بها؟ اي عرف باللي قاتلها البرودة. ايوا انت دابا اش غادي دير لها؟ ايوا انا فكيتها pièce pièce وغنطلعها على السطح باش تشمش، من بعد غتسخن مزيان وغايولي يخدم، وها خويك مدبر على 100 درهم. كيفاش؟ كيفاش؟ وانتي سيري سيري سيري. الغباشه لما عطاوكش ثاني الفيزا ماشي نهاية العالم. اختي فطومه راه عييت من جميع الدواسه وطلعوا الهبوط، راه 3 المرات دابا هما تيرفضوا ليا. راه كاين ناس اللي صيفطت لهم 5 و6 المرات وفي الاخر خدوها. غير الواحد خصو يصبر شوية، مادام درتيها في راسك غتاخديها غتاخديها. انا صافي عييت، انا مابقيتش بغيت هاد الفيزا. مصيبة هذه، ما عرفت عاود كيفاش كيركبوا هادشي. واش غادي ديري دابا؟ غادي نتسنى واحد شوية ديال الوقت ومن بعد نعاود ال dossier من الاول وجديد. وعلاش ما ديريش واحد الحاجة؟ اما هي ديري داكشي اللي قال لك عليه حميد. واش قال لي حميد؟ تشوفي شي واحد ديري معاه mariage blanc. انا كيبان ليا هذا الحل مزيان، شي واحد حتى هو محتاج للفلوس. وفين غنلقى هذا السيد؟ سيري حدا القنصليه وتماك سولي. وشحال غادي يطلب ليا ديال الفلوس؟ وانتي غادا تفاهمي معاه، ما عرفتي تلاقاي مع شي ولد الناس حتى هو محتاج غير باش يركب. انا كيبان لي هذا الحل احسن من التسخسيخ الاخر. سي بشعيب، سي بشعيب، واه سي بشعيب. اش كاين؟ صاحبي هذه 3 ايام انت كدي فيا وتجيب، سخسختيني. هذه هي كلمة الرجال. وهنا هابط، سنة مالك ما تصبرش. نصبر اسيدي. هاك. شنو هو هذا؟ التلفزيون ديالك. التلفزيون ديالي وفين الكادر ديالو؟ انا غنطلع نجيبو لك. ما قدرت في هذه الحالة. مالاش درت ليه؟ دابا راه مزيان، شوف شي واحد يركبو لك وراه غادي يخدم. يخدم؟ المهم البرودة اللي كانت فيه ما بقاتش، راه شمشتو مزيان. شمشتو مزيان. السي العربي تسنى، انا غنطلع نجيب لك الكادر ديالك. خذي. وشوفي غير نهضر معاك. واش نهضر معاك؟ هكاك واقيلا السمارة شدت. واش ناري ناري والله ما نويت. أو ناري اش هادشي؟ ويلي ويلي ويلي، هذا انت اللي طايح في الدار. وا ظهري وا ظهري. بوشعيب. خديجة خديجة. بوشعيب أنا ما كاينش. بوشعيب بوشعيب وا بوشعيب. ما كاينش بوشعيب، شكون اللي بغاة؟ راه facteur خلى لي واحد المرا جاتو من ميريكان. ميريكان؟ هي جاتو القرعة ديال ميريكان. يلا انا نازله. واش جات لبوشعيب ولا لعلي؟ راه علي هو اللي كتب. بوشعيب راه قال لي ال facteur، قال لي راه جات القرعة ديال الميريكان. شكرا، الله يرحم لك الوالدين. وسلمي عليك قول لي مبروك عليك. ربي يخليك، يرحم لك الوالدين. بوشعيب بوشعيب تعالى. اش كاين؟ جاتك برا ميريكان، جات فيك القرعة. لي انا؟ وييه، جاب ال facteur رشيد. ميريكان؟ وييه. والميريكان وتستاهل والله لا تستاهل، الله يعمرها دار. اودي انا راه ما في راسي لا قرعه لا والو، حتى جات هكا. واش ما كتفهمش؟ انا قلت لك انا اللي صيفط ليا وليك، انت جاتك وانا لا. شوف وليدي يا ابو شعيب، عندك تمشي للميريكان وتولي عاطيها النعاس وتمنك الخدمة يا تحشم بميمتك. انا مالو غيمشي دابا؟ يا وشنو؟ وراه خاصك تدفع الملف ديالك وتعيط لك القنصليه ودير معاهم لقاء. لقاء عاد تاخذ الفيزا ديالك. يا ويلي انت، شتي هادشي راه كله ساهل، المهم هي هاد البرا اللي جات دابا. ايه والمهم هو البرا جات. راه خاصك 2 مليون. لاش هاد 2 مليون؟ باش غتصاوب داك الملف ديالك اللي غتدفع القنصليه، باش غتركب الميريكان وعاد خصك دي معاك، راه غادي خصك واحد 3 مليون ديال السنتيم ولا اكثر. والله كون سعفتيني ودير بريي، كون درتي ما دار ولد اختي وانت نايض. واش دار هاد ولد اختك؟ كون تزوج شي وحده يتزوج اختي بالضاويه بنت خالو. وامي واش حنا دابا في الضاويه؟ يا مالها وليدي الضاويه مالها؟ ها خذ حليوات احمد. ودي عليا التفصيل. تكلم الانجليزية في 5 ايام. مزيان. give give لا give give me fruits، اعطيني الفاكهة. give me coffee، give me tea with milk، اعطيني شايا باللبن. take this away، خذ هذا. زهير ومالك ساكت يا زهير؟ وراه غنديك معايا الميريكان. واش غادي نقبل انا؟ وغادي نشري لك الزوال البلدي من هنا، والهي راه عندهم غا هذاك الدرا القاصح بحال الحجر. زهير وزهير زهير. اوه please please and fish and chips shops للاسماك، مطاعم للاسماك. واخويا وشحال ونعس نعس ليك واحد شوية، بركة عليك من l'anglais اليوم. واش ما غاديش تخلينا نعسو؟ هادشي راه حرام عليك، بالليل الانجليزية وبالنهار الانجليزية، انت تمشي عندهم ليه وكولها انت كاع. وراه خاصني غا سيمانه ولا 5 ايام ونحيد عليا هاد الانجليزه. مالكم؟ وراه حنا بغينا نعسو. ناري على سيمانه ولا 5 ايام، وناري وراسي ومخ راسي يا ميمتي، فين غنعطي راسي؟ اشوفوا اللي بغى يرقد يمشي يرقد، انا ما غنتهنى حتى نحيد عليا الانجليزه. اللي غنقولوا لك راه فيك، الله يعطيك رقدة امي. لي من يدي، راك عذبتيني يا بشعيب. كنرخيلك من يديك، كنقلب عليك ما كنصيبك، وكتخليني غادي كنهضر وحدي بحال شي حمق. وانا اش غندير لك انا؟ شوف احمد، ملي نكون غادي انا وياك شوف قدامك وركز معايا مزيان في داكشي اللي كنقول لك. انا كنتصنت لك اسيدي، ولكن رخي لي من يدي وتبقى غادي معايا، ما تسهاش ولا عاود تبع لي شي حد. حق الله العظيم ما نسى، انا معاك. يلاه هضر. ايوا شوف، غدا ان شاء الله راه غنمشي للقنصليه وعندي واحد الكسوة واعرة، خاصني غير الكرافات. الكرافاطه ضرب على حسابي جاتك. ايوا والصباطه بشعيب؟ ومالو الصباط؟ هو هذاك خاصني غنضربها له بشي تسيريا. تسيريا. بشعيب بغيت لك واحد الطليبه. قول. الموتور. مالو الموتور؟ ما ديش معاك غدا للقنصليه، شي لا ديتيه معاك والله لا بقيتي حلمتي بالفيزا، انا كنقول لك. ايه ما غنديش. ما غديش؟ ايه. عاوتاني واطلق مني. وزيد زيد زيد مالك. اخويا زين تبارك الله. شوفي لي هاد الشعر مالو، كان عيان مشط فيه وديما مشكرد. ايه وهاد الفيستير هي هذيك. كلشي هو هذاك. غاسر اخويا الله يسهل عليك. ايوا جيبي لي الملف. يا بلاتي يا وليدي، بلاتي بعدا نبخرك. يا بخرتك بباخه، يا تبركتات عيال تقول واخا، يا بخرتك بعويده الشطابه، يا تبركتات عيا وتجي دابا، يا بخرتك برجيلات الديب، يا تقعدتات عيا وما تخلي ما تجيب. مبروك. بخير ساعة. مبروك سيدي فيزا، مبروك. ساعة عندك السنة ان شاء الله. ان شاء الله ما يكون غير خير ان شاء الله. عمي بشعيب جيني معاك الملكة. شوفي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كملي قرايتك وغنديك معايا. يلا بسلامة. سلامة. مبروك. هاي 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 هاي. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. شوف الله يبارك فيكم. ادعيوا معاي، ادعيوا معاي وادعيوا. السلام عليكم. واش داير؟ الله يديك على خير، الله يجعلك صحة لاباس. وادعيوا معاي، الله يسهل عليك، الله ينصرك. عندك السنة غير عقبال عندكم ان شاء الله. الله ينصرك، الله ينصرك، الله ينورك. ايوا لاباس عليك. ها؟ ان شاء الله غادي شوف غيكون هاني. غادي. اشنو؟ نمشيو غنسولوه بعدا. واش هذاك حالته كي دايرة؟ اش مبهدل؟ انا غناخذ واحد بحال هذاك. صاحبتي ويكون كيف ما كان، ما كنتي غادا تجوجي بيا تاع بصح. وانت دابا هذه الرابعة في المرة حنا كنجيو هنا ما طاح في يدينا حتى واحد. ودابا ما عرفنا واش جاتو القرعة ولا ما جاتوش، ما عرفناه واش يقبل ولا لا. عرفتي اش غديري؟ بقاي انت هنا، انا غنمشي نسول. السلام عليكم. عليكم السلام. نورا. ها؟ سميتي نورا. شرفين. انا سميتي بوشعيب. جيتي تدفع؟ لا، جيت باش نوجد الاوراق، لحقاش جاتني القرعة. مبروك مبروك. غادي تمشي بوحدك؟ اي غادي بوحدي. على شكون بغيتي يمشي معايا؟ زعما الدراري، المدام ديالك. واش من دراري الله يهديك، ولا الوالدة عيات فيا هي وخويا باش نتزوج بنت خالي الضاويه وما بغيتش. كنفكر في الاوراق اللي خاصني نوجد. واش كاين هو ما عنديش الفلوس، ولكن جارتنا زهره. زهره. اي مالها؟ شي ولد اختها دار شي زواج هك ما هك مع شي وحده صافي ما تكملش. فهمتك، عندي داكشي علاش كتبري. فتيحه صافي اجي اجي. اش كاين؟ اجي. السلام عليكم. عليكم السلام. فتيحه. بوشعيب. قلتها نورا. نورا. ايه. فين غاديين بيا؟ خلونا نتفاهموا، شنو كاين؟ راه غادي نتفاهموا. مالك ما مرتاحش؟ خايف منا؟ لا ما خايفش، مرتاح. هادشي عندك مزيان. هاد café noir الله يخليك. وقيلا عطيني حليب باللويزه. سي بوشعيب تشرب شي حاجة؟ ايه جيب لي تاي. صبر شكون غيخلص هادشي بعدا؟ ايوا خاصني نعرف شكون غادي يخلص في الاول. انا سيدي اللي غنخلص، غير خذ اللي بغيتي. تي وجيب لي بحال هذاك الشيء اللي عند هذا الراجل هذا، وجيب لي معاه jus d'orange بالليمون. وهذاك سيدي باغي يسمان وانت مالك؟ وانت انا باغي نسمان. صافي سيدي سير جيب لي داكشي اللي بغا. شنو كدير انت دابا؟ وقاعد معاكم. صاحبتي نور راه بغات تقول لك زعما شنو كدير في حياتك، شنو هي الخدمة ديالك؟ خدمة؟ وانا عندي بزاف الخدامين وديما خدام انا. مزيان. واخا، وشنو بغيتي دير ملي تمشي لميريكان؟ ايوا ملي نمشي لميريكان ان شاء الله غنبدا نصوب داكشي ديال التلافز. هذه هي الحرفة ديالك؟ ايه كنعرف نصوب التلفزيونات والكوكوط وهذوك البورطابلات الصغيرين وكاع الحاجة اللي فيها النفس وسكتت كنهضرها وكنخرج منها البرودة. رحمك الله. جوج سيمانات وانا قاطع وهاني رجعت ليها. تاخدي شوية ديال التنفيحه؟ لا لا ودي غا جربي، راه يديك راه وغا على راس معاك غا شوية. يلا دير واحد شوية. زيد. شنو جاي؟ هاك وداير فيها البزار داكشي عرفتها حارة. خلينا نهضروا في الموضوع اللي على قبلو حنا هنا. ايه سي بوشعيب نهضروا في حق الموضوع علاش جينا هنايا. كاع داكشي اللي غتقولي لي راه في راسي وراه قالوه لي الناس. تسناي هاكي. واخا المصاريف ديال الوراق عليا والمصاريف ديال الطيارة يعني المركوب ديالك كامل تا هو عليا، ولكن المصاريف ديال يعني الفلوس باش الا ما باغاش عطيني الورقة ديالي. صبر شوية، كلشي بالمفاهمه. وانا صابر، ولكن راه الشروط ديالي كاع كاينه في الورقة. قبلتي عليها هو هذاك، ما قبلتيش عليها عطيني الورقة ديالي نمشي نشوف شي وحده من غيرك. لا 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 صافي قابله، غير ما تنرفزش. وما نرفز والو، ولكن الواحد خاصو في الاول يعرف راسو اش كيدير. وانتي ما باغاش تمشي للميريكان. وحاجه اخرى، ناخذوا الوراق ونوصلوا للميريكان، الطلاق ولا كاع غير يعطونا الوراق نطالبوا هنا عاد نمشيو بحالنا. بطبيعة الحال متفاهمين. راه غا ما عنديش الفلوس، اما والله ما ندير معاكم هادشي. هو في حقيقة حنا محتاجين ليك، ولكن راه انت محتاج لينا. الله يدير لي فيها الخير. امين. هاك انا عندك العنوان ديالي وديال الخدمة وحتى التليفون. سي بوشعيب، سي بوشعيب، انا ونورا غنقبض الطاكسي من هنايا. بالسلامة. السلام عليك. دير على تسليمه عنده. حقا واخا كتبان الانسان بسيط وباقي نيه ياك. ايه راه داكشي اللي قلت لك حتى انا. اللهم راجل بحال هذا ما فاهم والو، راك شفتيه كيف داير. احسن ما تبري على شي واحد فيه الفهمه بزاف تقدري تلقاي معاه مشكل. عندك الحق نورا، انت عندك الافكار خطيرة. تصوري كنتخيل راسي غير ديك الجلسة انايا حدا العدول ويقول لك واش قابله، تقولي لي ما قدرتش تدخل لي راسي. واه صاحبتي حتى انت زدتي فيه، غمضي عينيك وقوليها 3 دقائق. في ساعة دوز. ولكن المهم انا عندي هو حتى شي واحد ما يسيق الخبر في الخدمة نهاريا نهرب. ونسيتي بالله عطيتي العنوان والتليفون. ويلي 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 ويلي. لا لا لا، انا ما مرتاحش لهادشي. ما تخافش بابا، ما تخافش. الحاج واش خايف على بنتك؟ ما تخافش على سيدي، راه عارفه اش كدير. كي داير؟ كيف داير هو؟ كيف داير؟ تيبان انسان بسيط زعما ما يجيبش المشاكل. علاش بابا واش انت خايف؟ ايوا كنتي تطلب منها اكثر. اكثر. نحمد الله اللي جات هاد بنت الناس بعدا وهضرت معايا. درت معاك هادشي كله، فلوس وراق على حسابها والمركوب على حسابها، وقالت لك غتعطيني حتى شي بركة نديها معايا. لا واه لا واه لا واه، هادشي اللي غتعطيك قليل. ها ويلي امي، وبركة ما تزيديش فيه، وراه اكثر من هادشي راه ما كاين. حضي معاها، رد معاها البال ملي تبغي دير معاها الكاغيط. نحضي معاها؟ كيفاش؟ وكيف كتسمع؟ حضي معاها في الصداق، ولا مشات اخويا تلصقت فيك وما بقاتش باغا تطلق. تلصق فيا انا؟ اييه. شنو زعما؟ تعود ما باغياش تطلق مني؟ ويلي وبحال الضحك. واحد السلام عليكم. بنتي كي طليتي اليوم؟ الحمد لله. قولي لي مراد مالو باجدي؟ ما عيش؟ لا ما عيطش. غير هني بالك يعيط، انا بيدي غنجيب لك التليفون باش تهضر معاه. بابا باغي يشوف بوشعيب، غادي نعرض عليه باش غدا يجي عندنا. مزيان، حتى هادي فكرة. المهم دابا كيخصنا نديرو الكاغيط ديال الزواج قبل ما ندفعوا الوريقات، ياك؟ اييه، غنضربوا الكاغيط وندفعوا الوراق قبل ما يجينا الجواب ديال القنصليه. كيخصنا نتلاقاو اكثر باش نحفظوا العدد ديالنا ونحفظوا حتى الدار اللي حنا ساكنين فيها. الدار؟ حنا غنعيشوا في دار وحده، ياك؟ هاد الزواج دايرينو غا سبه، غا هاك هاك. انا وياك عارفين باللي هو اي زواج ديال الاوراق، ولكن بالنسبة للقنصليه حنا مزوجين بصح. اي فهمت. قبل ما نديروا الكاغيط ديال الزواج كيخصك تجي لعندنا للدار، بابا بغى يشوفك. باباك؟ ولاش باغي يشوفني؟ لا لا والو، غير خصو يجلس معاك يهضر معاك شوية، فهمتيني؟ اييه نمشيو نشوفو، حتى انا باغي نشوفو. حرتي ما تشوفي هاد القميجه واش جات هي هذيك؟ حتى بحال غادي تخطب ديال بصح. وانتي سيري سيري سيري، اش كتفهمي في هادشي؟ سيري. ويلي بشعيب. وكي جيتك ها زهير وراه غادي نخطب، وادعي معايا. تعطلت؟ لا لا، دخل الموتور. غا خليه تماك راني سادو مزيان. يلا دخل. هاك. مالك مصدع راسك؟ وانت راه ساهلي الذبيحة فاتحة. OK تفضل دخل. فطومه. نعم. بوشعيب اختي فطومه. بوشعيب ومالو اختي ظريف؟ حتى انت ظريفة. سيري سيري دخلي، زيد سي بوشعيب. شكون هذا؟ جدي شوية عيان. اجي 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 اجي. جلس. خليه نهار اخر ويرجع. يجلس ابا جدي، نهار اخر ويرجع يجلس معاك. نكون مسالي وغنجي نقعد معاك، كي دابا انا مشغول. كل ما تيجي عندنا شي حد تيدير ليه هكذا. مسكين كيبغي اللي يونسو. وانا كل ليلة تنعطيه 12 دقيقة. دخل جلس على ما يجيبها. ماما انا ما عرفتش بابا علاش بغى يشوفو. راه لا بدا يهضر معاه شي راجل بنيتي. صافي انا وياه تفاهمنا. فكرتي مزيان في داكشي اللي قلت لك؟ نعم السي الحسين، كاع داكشي اللي قلتي انا قابل عليه. هاد الزواج اللي بيناتكم خصو يكون في السر، وانت باين لي عليك ولد الناس. بارك الله فيك السي الحسين. زعما هاد السي بوشعيب كتعجبني طريقته في اللباس. الله العظيم لو كان عندي ما هذاك حقك، انا غير بغيت نهضر معاك وصافي. وحق الله العظيم السي الحسين الا ارتحيت لكم. والله يا اختي ربي جاب لك عريس beau gosse، ديريها مع ديال بصح. جيتي انتيا ولا جيتي سكتي؟ انت اش كدير؟ في الاول كان عندي واحد المشروع، كنت باغي ندير واحد المشروع هنا في المغرب، ولكني قلت مع راسي حتى نمشي للميريكان لهيه ونديرو تماك. ميريكان تبارك الله تبارك الله. ايوا دابا يمشي للميريكان وعجبكم؟ فيه ما يعجب لا ما يمشي للميريكان، غا هو بصراحة خصو شوية ديال الخدمة. وشنو هو بالسلامة هذا المشروع؟ كنت باغي نبدا نسخن التلفازات التلفازات؟ هي التلفزيونات. كي شتي دابا هي الرطوبة. لا لا لا، هذاك راه ال portable ديالي. تفضل راه اتاي غادي يبرد. انا راجع. الو اخويا عمر، كي داير؟ بخير؟ الوليدات؟ اجي اجي. اييه تبارك الله تبارك الله تبارك الله. جلس. قول لي بعدا وحوتات وخليها وحدها، علاش ما زوجتيهاش؟ لا لا هنا شكون اللي غيونسني؟ انت كنتي عند ولدو مراد في امريكا ولا؟ عاد غنمشي عنده. وديما كيسولني عليك. واش جاي تقصدر هنا؟ صافي صافي اكون هاني. جاي باش ندي فاتحة. راني هضرت مع مولاي. فاتحة بنتي. اي مزيان. غنتزوجها على ما قالوها لكش. لا. هاي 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 هاي. لا لا كلشي داز بخير الحمد لله. صافي. لك شي شوية. غير كون هاني. لا انا ما كنديرش هادشي. واخا شوية راه مزيانه. لا لا عمرك ما ترفض شي حاجة حتى تجربها. بخير الحمد لله وكلشي كيسلم عليك. مزيان مزيان. الوليدات عندك كيقراو سيدي، هذاك الشيء اللي بغينا. تبارك الله تبارك الله راه مزيانه. زيد شوية. لا لا راه باين باين ليا بعدا هذاك. ايتي مازال تماك صحيح. صحيح. ها يلا اضرب المرطوب مع راسك يلا. قد. لا صافي كون هاني كون هاني. عطس. وانا راه عطس. ها جدي. جدي. واه جدي. افيق. ولكن داك الشيء راه كان شحال هادي. وانا ريت قيد تعليمات. جدي. واخ. يلا مع السلامة. اسي بشعيب كل حلوة وشربتي ولا كتسناني حتى نجي؟ شربت كليت. المهم فاش كنا كنتكلموا؟ ها؟ ايه في المعلومات اللي غادي تكون عندك. لا المعلومات هذيك المعلومات راه بغاها خويا على قبل شي ارض غادي يشريها من فرنسا ان شاء الله ملي غادي يجي. ايه فرنسا ان شاء الله. اش كاين؟ اش وقع؟ اشنو هذا؟ سي الحسين الله يجعل محبته وصبر. اش كتقول انت؟ اش كتقول؟ انا ما قلت والو غير هضرت وصافي. عرفتيني شكون انا؟ بوشعيب. زيد زيد راك بخير. انا الطبيب. اش من طبيب؟ زيد زيد مالك بخير. نورا سيري قابل المرض. السي الطبيب الله يخليك بغينا نطمئنوا عليه نعرفوا حالته كيف بقات. دابا الحالة ديالو مستقره. ما ماتش. الله يخليك الدكتور واش يمكن ندخلوا نشوفوه دابا؟ لا ماشي دابا، وكناش كتخليوه يشم ذاك الويل. يشم؟ كيدير داك الشيء النفحه وعنده مشكل في التنفس وفي الضيقه وهذا الشيء راه ما مزيانش. اش كنسمع؟ منين جات هاد النفحه؟ شكون اللي عطاها ليه؟ انت اللي عطيتيها له ياك انتيا؟ لا راه هو اللي طلبها مني ماشي انا اللي عطيتها له. صافي اسكت الله يخرج هاد الليلة بخير. ايوا القاعيط قاعيط امتى غديروه؟ بعد غدا. مالك ملي جيتي من عندهم وانت مبدلين فيك اللوان، انت مالك طحتي على راسك ولا مالك؟ وما مالي والو، ما مالي والو، ما مالي والو. حياني انا اللي عارفه، انا اللي عارفه وحاسه. مبروك عليك ولدي. وبالبنين والبنات. ها؟ السي العدول تيدعي معاك، تيقول لك بالبنين والبنات. جاوبوا وقول لي ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. اللهم يسير. ان شاء الله. صافي ابو شعيب راه قجرتي عليا، واش انا غنبقى نشرح ليك؟ هذا بعدا كيخصك دير ليه صوره، واش كتفهم؟ هي كملي راه كنفهم ماشي ما كنفهمش. غدير ليه صوره يعني فوتوكوبي، حيت هي اللي غتدفع مع الوراق، وهاد الاصلية خليها عندك هنا. ايه صافي واخا. وانا غادي نمشي باش نشوف نورا واخا؟ هي صافي ما كاين مشكل، بسلامه. يلا الله يهديك. فاتحة. جدك كي بقى؟ شوية الحمد لله. وخاصني نمشي معاك. فين؟ باش نشوفو. توحشتو مسكين، حق الله الا توحشتو. شوف فاتحة انت وراه ما داي معايا حتى حاجة، قلبيني كاع قلبيني. ابو شعيب الله يهديك، سمعتيني انا قلت لك انا غادا عند نورا مرة اخرى واجي تشوف جدي واخا؟ اي مرة اخرى واخا. الله يهنيك هاد الساعة. مرة اخرى. ها فيك ابو شعيب ها. تفضل نعمس، تفضل. انا هو السيد اللي عاد كنت عندكم دابا عاد شوية، اللي عاد تزوجت. عقلنا عليك، نسيتي شي حاجة؟ لا ما نسيت والو، غا بغيت نسول. سولس. دابا هي عادت مرتي، زعما انا وياها بحال راجل ومراة. بغيت نقول ما عرفتش كيفاش نشرح لكم. ويلي واش هذه قابله للشرح؟ اسيدي هذه راها مراتك على سنة الله ورسوله. مرتي ويه وراها مرتك اسيدي. قولوا حق الله. واش هاد الشيء فيه الحلوف؟ بك يا وليدي الرجالة ديال الوراق. واحمد واش كتفهمني ولا ما كتفهمنيش؟ وراه كنبغيها، فهمتي؟ كنبغيها. ودابا عا اللي بغى شي وحده ما يبقى ياكل ما يشرب ما ينعس. اوي شوف اخويا بشعيب، ها تشوف حالتك تقطع وجهك صفار وعينك دخلوا اخويا. ويدخلوا ولا يخرجوا واش انا الخاطري؟ اش غدير؟ قولها ليها وتهنى مع راسك. اش غنقول ليها؟ اش غنقول ليها؟ قول ليها بنت الناس قول ليها راك كتعذب، راك كتموت، كتذوب من جهتها. عندي فكرة أخرى. شنو هي؟ حتى نمشيو للميريكان ونقولها ليها تماك. ولكني الجامع صبرني حتى نمشي للميريكان. بشعيب اخويا، ودابا اخويا تبقى بلا ماكله بلا نعاس حتى نمشي للميريكان. واش غندير؟ هاو وراه وليت كنشوفها بالليل والنهار اصاحبي. كون غير ما جاتنيش هاد القرعة، كون غير ما تلاقيتش بها. ومالك مغوبش؟ صافي ال dossier راه حنا دفعناه وما غيكون على خير ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. شوف خصنا نوجدوا راسنا دابا السوالات اللي غيسولونا. اييه نوجدوا. عقلتي الناس شنو قالوا لنا؟ ايه قال لك اسيدي من دابا 2 سيمانات غادي يجاوبونا، وغادي يبداو يسولونا على الدار اللي حنا ساكنين فيها، على العدد ديال بعضياتنا، باش يتيقوا بلي انا وياك مزوجين الزواج ديال بصح. هو معلوم خاصهم يتيقوا بلي حنا مزوجين بصح. عندي ما نقول لك صافي، يلا الله يهنيك هاد الساعة، بسلامه، bye bye. علاش ما نتبعهاش؟ علاش؟ عقل مزيان وحفظ كل حاجة فين كاينه. الثلاجة عندك على يدك اليمين، l'évier على يدك اليسار. واش غيسولونا على هادشي كامل؟ واش يتسحب ليك؟ تسنى نمشي نجيب انا واحد الورقة وستيلو ونجي. خليك. وفين وصلتي مع ديك خينا؟ فين غنوصل معاه؟ السيد الدار باقي ما حافظهاش، والحاجة اللي نحفظها له اليوم غدا نلقاها نساها. ومن بعد ما يحفظ الدار صافي. اش صافي؟ ويلي ديك الساعة عاد خصني نحفظ انا العادات ديالو وهو يحفظ العادات ديالي وزيد وزيد. عندك الخدمة يا اختي، الله يكون في عونك. خليني راني باقا ما مساليه لكش انت دابا. صافي ساليتي؟ ساليت. ممكن نبداو؟ صبر نهز هادشي من على الطبلة. لا سيدي، هذاك الشيء انا غادي نحيدو ملي غنساليو. مالك عيانه؟ ما عيانه والو، صحيحه في صحة، الا بغى البشر يعيني. شوف فيا انا، الله يخليك ركز معايا. راه النهار اللي غندخلوا القنصليه الكلام اللي غنقول لهم انا هو اللي غتقول لهم انت. اي فهمت، ما خصناش نكونوا متناقضين. كي شفتي دابا انا وياك عايشين بحال رجل ومراة مجوجين زعما، ايوا راه خاصك تكوني كتعرفي عليا بزاف ديال الحوايج وانا نكون كنعرف عليك بزاف ديال الحوايج. وانت فاهم كلشي مزيان. علاش الحاجة اللي كنحفظها لك كنلقاك نسيتيها sur place؟ قلت ما مغديش، ودابا كاع الحاجة اللي غتقوليها غنحفظها. شفتي هادشي اللي كيتعلق بالدار غادي نخليوه حتى اليومين الاخرى، والحاجة اللي غادي نركزوا عليها دابا هي ياش؟ هي العادات ديالك في الماكلة، شنو اللي كتبغي شنو ما كتبغيش، كتشخر في الليل. نشخر؟ ما كنشخرش انا. كل ما كيتعلق بحياتك راه حتى انا غندير لك نفس الشيء. اي مزيان، ونبقاو نتلاقاو ونتناقشوا. نتلاقاو ما كاين حتى شي مشكل، ولكن عافاك مهما تبان لك الحاجة بسيطة غير كتبها ليا. اي صافي وصافي، ما تكوني غير على خاطرك. الموتو واش عايز مشى؟ شفتيهم؟ عقلتي على شي واحد فيهم؟ عقلت على واحد من وجهه. واش غدير دابا؟ غنمشي للكوميساريه نديكلاري. ديما تنقول لك دخل الموتور للدار. وصافي، والف قصاد الموتور وزيداني بالهضره. وشنو دابا غتدخل على رجليك؟ ونمشي على رجلي ولا ناخذ طاكسي. بسلامه. بسلامه. واش عيب؟ ها العار انا مزوقه، رد البال شوية لراسك. بسلامه. ملي مشى ليك الموتور فين كنتي؟ كنت عندهم. مادام كنتي عندها هي تخلص لك الموتور. تخلص لي الموتور، مالها هي اللي داتو. ايوا مالها، راه في طريقها مشى ليك الموتور. ها كل ما كنتيش عندها في الدار غيمشي ليك الموتور في الزنقة، غيمشي ليك الموتور. وبركة بركة، الموتور مشى وصافي. ودابا انت غنقولها ليها اش خاسر؟ ما غاديش نقولها ليها، وراني مشيت للكوميساريه وديكلاريت، والشفار اللي دا الموتور غادي يبان يبان. يبان يبان يا مع من انا، يا ويلي ويلي. نشري ليك الموتور. في الموتور حنا. بوشعيب ها العار مزوقه، رد البال شوية لراسك. الو، شكون معايا؟ الو الو. كملي ليا. هانتي دابا تصوري السيد من تنتلاقى به دائما ساهي وتتحسي به باغي يزعم يقول شي حاجة وما قادرش. ياك ما مسكين. والله يستر هادشي فاش تنفكرت انا. ومالك شكون بحالك؟ مشي للميريكان وراجل، والله لا حتى سعداتك. تضحكي عليا ياك نور، ولا لا الله يعطيك شي راجل بحالو اكثر منه. وحتى انت زدتي فيه. زيد فيه، خصك تحضري ليا الحاجة اللي كنحفظها له دابا كنلقى نساها sur place. ما نهار l'entretien ما عرفتش اش غيدير. ما يكون غير الخير ان شاء الله. والوالدة. نعم هانا. سلامه الوالد، انا مشيت. صافي يا وليدي سخيتي بيا. غادي déplacement الوالدة. وا وليدي اش غنقول لك، انا بغيتك تمشي سالم وتجي غالم، انا راضية عليك. هاك هاد البركة. سير يا وليدي الله يسترك، الله يقويهم عليك. وغتمشي يا وليدي وتخليني عا بوحدي. ها حيا واخويا بوشعيب معاك. يا ويلي على بوشعيب، بوشعيب فرح. حيا يا وليدي، صافي حيا يا وليدي وغتخليني نلقى بلاصتك. سلام الوالد. الله يرضي عليك يا وليدي، سير يا وليدي الله يرضي عليك. الله ينورك، احضي راسك يا وليدي، الله يسترك الله يسترك. فاتحة المدام كتمشي جوج مرات للحمام في السيمانة، مرة الاربع في العشية ملي كتجي من الخدمة، ومرة السبت في الصباح بكري بكري بكري. كي غندير انا نبقى عاقل على هادشي كامل؟ كي غندير؟ يا واش شتي الامتحان اللي بريتي عليه؟ ها يا مالها الضاويه، مالها بنت خالك، يا يدوزها لك القنصل بلا امتحان. عاود الضاويه امي، عاود. يا مالها هي لايقة لك وانت لايق ليها. يا ويلي يا مالك ساير دير فيا دوك الشوفات، واش انا قلت شي حاجة عيب؟ يا ويلي لا الله. ايوا كي جيتكم؟ غزال تقول عريس تبارك الله، ولكن اجي بلاتي نصاوب لك. ايوا دابا هادي فينا هي؟ شكون؟ هادي اللي غادا تمشي معاك القنصلة تاع الميريكان. فاتحة. ايوا شكون من غير هي؟ ايوا غندوز عليها. ولا ما تدوز عليك، هي اللي عندها الغرض بيك. وبحال بحال الوالدة. دابا غادعي كلشي يدوز بخير. مول الدعوة يدعي. خدوج. ايه الصباط مسيري مزيان. مسيري مزيان. مسيري مسيري عسير سير. قول يا خويا بشعيب، زعما اليوم عطاكم الفيزا؟ ايه غندخلوا عندهم، غيبداو يسولوني وهما يسولوني وانا نعطيهم، وغا ساعة وها خيك بوشعيب شاد الفيزا ديالو. هذاك نساني. غنوصل تماك وغنجركم كاملين. ان شاء الله غتجرنا زيدي. وزهير وزهير وراه غادي للقنصليه، وزيد دعي معايا، زيد زيد. ما تجاوب على حتى شي حاجة تتفكر فيها، وعقل مزيان شنو كتقول. راه يمشيو ينسيوك ويعاودوا يسولوك. عندك وليدي تبقى تدخل وتخرج في الهضرة. عندك الميريكان راه هما واعرين. وما تخموش، داكشي كاع راني مفكر فيه. بسلامه. الله يسهل عليك وليدي، الله يسهل عليك، سير الله يعاونك. تعطلت؟ لا لا ما تعطلتيش، باقي قدامنا الوقت. ياك حافظ ولا نراجعو؟ حافظ، ولا بغيتي نراجعو نراجعو. لا بلا ما نراجعو، غير غادي نبرزطك. على المهم انا عندي حاجة وحده الله يخليك ابو شعيب، الثقة بالنفس والهدوء والتركيز، وخذ اكثر من وقتك عاد تجاوب. واخا سدالي سدالي. يدير الله خير. صافي مشيتي؟ كنعيا مشيت فيه والو. مشيتي لل commissariat بقى؟ اي مشيت على الموتور. ديكلاريت. ايوا واش قالوا لك؟ ايوا قال لك الا كانت شي حاجة غادي نعيطوا لك. واش حنا دابا في الموتور، والموتور ديالي ما يكون غتفصل وتباع. وزقلتي يا صاحبي، وزقلتي مشي للميريكان. ولكن وليدي سرك ودي شعيبه، انت اللي دخلت شي بقعة ديال الزواج. ما قالوش لكم علاش رفضوا لكم؟ ما قالوا لنا والو. ياك ما يكون هو خطا في شي حاجة من اللي جاو سولوه. ملي سولته لقيتو جاوب بحالي. وراه هي ما عليها والو، من الصباح وانا كنقول لك هي ما عليها والو. انا اللي ما بغيتش نفهم علاش ما بغاوش يعطيوك الفيزا، او جاتك اخرى خصهم يعطوك الفيزا. وانا عرفت، وانا براسي ما عارف والو. الحفاظه حفظنا، جاوبت مزيان، وانا ما عنديش الزهر صاحبي، راه ما عنديش الزهر. واقيلا ال dossier اللي دفع ناقصه فيه شي حاجة. المهم ما تقلقيش، بدا الله اللي فيه الخير. ودابا اش غدير معاها؟ اش غندير؟ قالت غدا نتلاقاو باش على الطلاق. ودابا انت تلاقاي معاه باش اش؟ بغات تقول على قبل الطلاق ماما. ما غاديش نطلق. ويلي شعيبه، راك بعقلك زعما هاك، اش كتقول دابا؟ وراه كنبغيها صاحبي احمد، راه كنبغيها كتفهم. شتي انا هادشي ديال الفيزا ما بقاش فيا الحال، ولكن هي ما نقدش احمد. اجراء الطلاق بطبيعة الحال. لا طلاق مالك؟ مالي والو. شفت وجهك تغير ياك لاباس؟ هو انا غير واحد الحاجة باغي نقولها. صافي فهمتها. فهمتي؟ كنت كنبقى قاعد غير مع راسي كنفكر وكنقول خاصني نصبر، وهي في الاخير راه غادي تفهم، وما يمكنش ما تفهمش. فهمت وغادي نلخص لك الموضوع. راه ما باقيش غتاخذ من عندي الريال. ملي بدينا هاد ال dossier هذا وانا اللي كنخلص كلشي من عندي، وانت ما جبتي من جيبك حتى درهم، وغتطلقني بزاف ولا بالخاطر. ولا ما فهمتي والو، انا ما باغي فلوس، ما باغي حتى ريال. ايوا شنو باغي؟ انا كنبغيك يا فاتحة. شنو؟ الله الا كنبغيك. كل مرة كنبغي نقولها لكم ما كنقدرش، او وانا كنتعذب يا فاتحة، راه كنتعذب. والطلاق، الطلاق اللي اتفقنا عليه. لا ما نقدرش. او الراجل تكون عنده مرة بحالك ويطلق، زيدوا نطلق راه مبغوط ما مزيانش. فاتحة فاتحة. شوية دابا؟ ما شوية والو ماما، راسي باقي ضارني. اش هاد المشكلة اللي حطيت فيها راسي؟ كل مشكلة راه عندها حل. ماما كنقول لك راه ما باغيش يطلق. عندك يكون دايرة غير حيله باش يطلب فلوس. لا تتي هذاك عانيه. السيد زعم وقال لك انا كنبغيك وما غاديش نطلق، وما قال هاد الهضرة الا وكيعنيها. الفضيحة دابا هي الا وصلت للعائلة والناس اللي خدامين معايا. صافي صافي دابا ديها في راسك شوية. ايه ديها في راسك وتهدني باش تفكري مزيان. انا كنت كنفكر مزيانه في الطومه، ما نحطش راسي في هذا الموقف. حيوان في الاخر دابا نتزوج بواحد سميتو بوشعيب. هاك حطي. يا تا غاقول لينا الجرا. وصافي فرقعت الرمانه. اشنو؟ ايه فرقعت الرمانه واللي بغى يجرى يجرى. كيفاش فرقعتي الرمانه؟ وراه قلت لها كنبغيك واللي ليها ليها. ويلي قلتيها ليها بحال هكا؟ قلتي ليها كنبغيك؟ وراه كنبغيها الوالدة، راه كنبغيها. ويلي ما حشمتيش؟ ها تبغيك بوجنيبه تضربك ان شاء الله. ياك لاباس؟ شوفي شكون ورانا. شكون؟ اشنو؟ غادي تكذب ثاني وغادي تقول لي راه صدفة كنت دايز منا ولا دايز من لهيه؟ لا ما غاديش نكذب، كنت تابعكم. وعلاش اخويا تابعنا؟ وبغيت غير نهضر معاك. ما عندك ما تقول لي وما عندي ما نقول لك، حاجة وحده هي عطيني براتي، طلقني يا سيدي، غتطلقني بزز منك ولا بالخاطر اللي بغيتي. شوف انت يا صدقتي في شي شكل وما وفيتيش بالوعد ديالك. وانت غير سكتي، انت ما عارفه والو، ما مجربه والو. ودابا علاش هادشي؟ علاش ما نقعدوش ونتفاهموا؟ شنو؟ نتفاهموا؟ اش بيني وبينك اخويا باش نتفاهموا؟ تمشي معايا للدار بوشعيب، فيق من الحلم ديالك. انا وانت راه بحال الشرق والغرب، ما بيناتنا حتى شي حاجة. ماشي مشكل، ماشي مشكل، راه غير كيبان لك فاتحة. شوفي شي دابا انا وياك غير تجمعنا دار وحده وحياه وحده ونولفوا على بعضياتنا، وراه غنعجبك حق الله حتى نعجبك فاتحة. انا مزوقه فيك اخويا، الله يرحم ليك الوالدين الا ما طلقني، طلقني ندمت على النهار اللي شفتك فيه. انا راه بقيت بغيت الامريكا لا حتى بلاد، بغيت غير تلاقي طلقني. ما نقدرش يا فاتحة، ما نقدرش، ما نقدرش نعيش بلا بيك. عباد الله حتى واحد ما فاهمني. او شوف يا فاتحة، نهضر معاك في كل شيء حتى الطلاق. لا لا ما غاديش نطلق. ما غاديش تطلق؟ ايه ما غاديش نطلق، ما غاديش نطلق. اش كاين؟ اش كاين؟ يلا مالكم كتشوفوا؟ مالكم؟ كنبغيك يا فاتحة، وكنبغيك، كنبغيك يا فاتحة، كنبغيك يا فاتحة، كنبغيك. دابا اش غديري؟ غنبقى نتسنى حتى يمل هو ويطلقني. دابا نتسناو حنا هاد الراجل حتى يمل. تبقاي انت دابا هكا معلقه، ما مزوجه ما مطلقه. اش غندير ماما؟ عندك شي حل اخر؟ انا عندي لك الحل. هذا خصو شي وحدين اللي يمشيو يعطيو شي طريحه نيت حتى سكتي سكتي انت كتقلبي على باش تفضحينا. شي هذاك النوع راه ما عنده ما يخسر. طريحه راه خاصك انت، حنا ما خاصنا بنيتي مشاكل. تلقينا خوت تفرقوا خوت. انا هادشي كله ما كانش على بالي. وبنيتي اللي بغا كاع يخليها كاع. انت ما قنعتيش بخدمتك، بقيتي ترطاي الميريكان الميريكان. انت دبرتي على راجل ميريكاني بني مسكين. اشريف اش حب الخاطر؟ عندك شي حاجة هنا؟ عندي المدام. شنو هو المدام؟ اي المدام ديالي جيت نبري عليها. صغير عافاك اذا كملتي لنا داك الملف خلي لي فوق المكتب ديالي. واخا. شفتي هاد السيدة شنو بغا؟ وبغيت نشوف المدام. المدام ديالي؟ لا، والمدام ديالي انا فاتحة اللي خدامه عندكم هنا. ها هي فاتحة هذه ديالنا. اي كنت دايز من هنا وقلت ندوز نشوفو توحشتك. لا لا ما تفهموش غلط، داك المشكل الفيزا خويا اللي هاد السيد دابا حتى هو ما غاديش نتعطل. شكون هذا؟ انا غنرجع دابا. خليني نتشرف. وصافي زيد. زهيره فهمتي انت شي حاجة من هادشي ديال فاتحة؟ بحالي بحالك سيد المدير. هذيك السيدة اللي خدامه معايا اش كنت كتقول لك؟ اش كنتي كتقول لها؟ ولا ما كانت كتقول لي والو، وانا ما كنت كنقول لها والو، غير كنت كنسولها. فاش كنتي كتسولها؟ هي اللي كانت كتسولني، قالت لي اش بغيت. ايه واش قلتي ليها؟ قلت لها جيت نسول على المدام ديالي. وشكون المدام ديالك انت؟ ورجوع الله، وانتي كنسيتي. ويلي بوشعيب قلتي لهم انا وياك؟ اييه قلتي لهم انا وياك. اييه قلتها لهم وفرقعت الرمانه. وش فيها؟ اي فين الخاتم؟ فين الخاتم؟ بقى لك الخاتم، بقى لك الخاتم انت. فاتحة فاتحة ما بقيتش بابا بغيت نمشي للخدمة. باش من وجه بابا غنمشي؟ باش من وجه فضحني قدام كاع الناس اللي خدامه معاهم. بلا ما تبالغي تنتيا، سيري خدمتك وما تديها حتى بشي حد. ولكن علاش كنتو خازنين عليه هادشي كله؟ ما خصناش عليك بابا، عاد ما بغيناش نبرزطوك. انا غادي نعيط عليه ونحاول نتفاهم معاه ونعرف شنو كاين تحت راسو. عنده الراس بابا هذاك. عافاك بابا انا مزوقه، خرجني من هاد المرطه عافاك. دابا عاد رجعتي لكلامي. بابا يبدا تعيط له شي شوية. بابا دمه قبل يطلقني. غادي نشوفو بحال هادوك النماذج كيخص الواحد ياخذهم بالسياسة. والله بالسياسة بابا عافاك، الله يخليك عافاك. ان شاء الله. الله يرضي عليك بنتي. صباح الورد، صباح الياسمين. علاش علاش؟ كيفاش علاش؟ حيت ما كنبغيكش، ما كتفهماش؟ دخل باغي تدخل. ندخل ما نخافش. ادخل ولا سير بحالك. جدي مرحبا مرحبا. غير بشوية عليه راه مريض، غير بشوية عليه راه مريض. طلق منه، واش عايز طلق منه راه غتقتلو. غادي نرجع عندك والله حتى نرجع عندك. انا توحشتك. صافي يلا نمشيو خليه يرتاح راه مريض. لا بنيتي لا لا تاني تاني لا ديالك. تنفيحه موجودة، ما طلبتيه غير موجودة. واش عيب باش كتعطيه؟ واش ما تقتلو؟ هو اللي طلبها مني، انا ما درت له والو. باش دير غادي تموت. ما تخافيش يا بنيتي. علاش عطيتيها لي؟ علاش؟ هادي راه احسن من الرشاشه. باش دي برك عليك برك. باش دي عطس ها بصحتك. لا يعطيك الصحة. زيد قدام يلا. مازال نرجع نزيدك واحدة أخرى. سير اولدي وشعيب الله يفتح عليك. وراه كان بغيها. صافي اسكت. 10 من مرة وانا كنسمع من عندك هاد الكلمة. عرفتي الا ما بغيتيش تطلق اش غادي يوقع لك؟ واش غيجرى لي؟ اش غيجرى؟ غادي تندم يا وليدي على النهار الاول اللي شفتي فيه فاتحة بنتي. انا ندم على النهار الاول اللي شفت فيه فاتحة. الواحد هو اللي يكون فيه شوية ديال النفس. قلت لك البنت طلقني، طلقها. اشوف يا عمي. عمك؟ شوف السي الحسين، علاش دابا غادي نعاند؟ علاش غاسول راسك؟ وانتم من النهار فاش عرفتكم وانتم كتعاملوا معايا مزيان. ايوا سيدي هذا هو الجزاء ديالنا. ما حرمش عليك وما حشوماش عليك تحط بنتي في هاد الورطة. وعلاش ما باغينش تيقوا فيا؟ علاش علاش؟ عندي ليك واحد السر، حق الله العظيم، من نهار فاش عرفت فاتحة بنتك وما كليت حتى شبعت. فات لي حتى انا كان وقع ليا بحال هادشي. وحتى النعاس معلوم، وليت كنعس غير ساعتين. وراه كنتعذب عباد الله، راه كنتعذب. اسكت اسكت اسكت، لا تفكرنيش. انا راه تعذبت في حياتي بزاف، ولكني هاد العذاب اللي راني عايش فيه هاد الايامات وعاجبني، عاجبني حتى ما باغيش نخرج منه. كسكت عليا، سكت عليا. واه وقال لك طلق. شكون هاد راس الحمر اللي قال لك طلقها؟ انت عمي. شوف تسناني هنا 2 ديال الدقائق، انا راجع لك. انا لا ما عندي ما نقول عليه، راه مستعد يخدم ومستعد يلبي لك كاع الطلبات ديالك، فوق من هادشي كيبغيك. بابا الله يهديك، عباد الله، واش انا خير يامي غناخذ راجل سميتو بوشعيب؟ واش انت يلاه غتزوجي به؟ راه راجلك واللي عطا الله عطاه. ماما دوينتي الله يخليك، ماما غتضحكوا فيا عباد الله، وغتضحكوا فيا بنات خالتي والناس اللي خدامين معايا. اللي بغى يقول شي حاجة يقولها، مالنا حنا غندو على هضره الناس. القانون راه معاه، اللهم ترجعي بالخاطر ولا ترجعي بالمحكمه، وديك الساعات شوفي دوك الناس اللي كتخافي منهم اش غادي يقولوا عليك. ويلي عباد الله، واش انا غناخذ راجل سميتو بوشعيب بابا؟ مالو بوشعيب مالو؟ شوف بابا انت مالو، شو كي داير؟ ما يعرف يلبس، ما يعرف يهضر، ما يعرف يمشي، كي غادي ندير نتزوج انا هذاك الراجل؟ راه يتعلم، قادي انت كيف بغيتي. ومن بعد شهرين ولا 3 شهور ما بان لك منه والو، ردي لي حياته عذاب حتى يولي هو طالب يتفك منك. شتي الناس اللي كيفكروا بالعقل احسن ما يجرجك المحاكم. بشعيب راه ولد الناس. على الاقل سميتو شعيب، شعيب بابا. واخا شعيب. شوف بدل عليا هاد الحالة. علاش؟ هاد الكسوة اللي كتشوف فيها ما عجباتكش؟ ويلي اش فيه ما يعجب؟ وخاصك تعرفي هاد اللبسه اللي كتشوفي. صافي صافي اسمعني مزيان، الا كنتي عندنا في الدار وخلط علينا شي حد عندك تكثر معاه الهضرة، ولا سولوك اش كدير زعما شنو هي حرفتك قول لهم كنتي في الخارج وداخل باش دير مشروع في البلاد، فهمتي؟ وفهمت، كنت في الخارج ودخلت للبلاد باش ندير المشروع. من اليوم فصاعدا سميتك شعيب. شعيب؟ ايه واخا شعيب. وجد راسك هاد السيمانة العرس. العرس؟ اشنو؟ غتزوج بيا بلا عرس؟ باغي تضحك فيا عباد الله؟ ولا والعرس مزيان ولكن صافي فهمت، انت غير سكت ودير داكشي اللي كنقول لك عليه. سميتك شعيب. وفهمت، سميتي شعيب ودخلت للبلاد باش نتزوج وندير المشروع. بلا ما تكثر الهضرة، عندك تمشي تفضحني نهار العرس، ما نبغي نشوف حتى شي واحد من صحابك ولا ديك الفاميله. وصافي ما تكون غير على خاطرك، انا راه ما عندي لا صحاب ولا فاميله، انا راه ما عندي غير انت ها افتتاحه. سير هو بعد مني. شعيب. ايه وانت تكلمي. ايه الوالدة راه باغاك. بغاني انا؟ ايه. علاش؟ باغاك تعاونيها في شي حاجة ولا. واخا نمشي نشوفها ولا نرجع؟ هاك هاك خدامين يفرقوا في الدعاوي ومخليني بلاش. بعد على البرمة ونوض بلا ما. صافي يا بنتي دابا كلشي واجد. كلشي واجد بابا الحمد لله. بابا اجي تشوف. ها les invitations واجدين. ما كاينش شي حد من غيرك يفرقهم لينا. ولا انا بنتي لقيت معكم الراحة. اري تلقي لهنا تلقي. الله يخليك لينا بابا. يوي شتك عطيتيني على 3، على انا غنمشي انا واختك؟ واش انا ما عندي لا عائلة لا فاميله لا طاسيله؟ ها ايوا خوك. والثالثة اللي عندك راه ديال خويا علي، وراه عيط له راه غيجي. ايوا هاد الجيران وهاد صحاباتي اش غنقول لهم؟ وامي وراه فاتحة قالت. شكون هاد فاتحة؟ شكون؟ والمدام امي المدام. المدام. المهم العنوان فين غيكون العرس راه تماك، واجيو في الوقت ولبسوا مزيان، لبسوا مزيان. وراه حنا غنلبسوا مزيان. وتا زيد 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 حدايا زيد. خطير انت ها السبحة. يا ولا لا خطيك اودي الجيلاني، لا لا خطيك. شوف تنتلاقاو من بعد. سلامه. لا سلامه سلامه. لا سلامه جيلاني. لا غتنفح. ايه لا شكرا بارك الله فيك. وشوف احمد هادوك ال invitations اللي عطيتك ياك ما بغيتيهم؟ ولا وحده ليك وحده لدريس، وعندك تمشيو تجيبوا لي معاكم شي طاشمه، راه واخا تجيبوهم راه ما يخليهمش يدخلوا. والله يهديك اودي يا بشعيب. شوف تدريس ما بغيتي ما نجيبوش اسيدي، ما غنجيبوش وصافي ونتهناو. لا مالك اصاحبي ما كتفهمش، ودريس بغيتو يجي للعرس باش يشوف ويدوخ. هكذا مزيان ياك؟ اي زوين، حتى اللوين ديالو زوين. اي غير مزير من الكتاف شوية. اسكت اش كتعرف. هكذا قلت لك جيتي مزيان. صافي لالا ما كاين مشكل. ايوا الدراري وصافي بركة من التزافيط، ما تبناش لا شغل زعما. علاش ماما؟ واللي باقي معنا الوقت. ياك اخويتي، ايوا تزافطي لي على خاطرك. يلا سير بدل. عاود غنبدل. ايوا شنو العرس حتى الغدا تبات بيهم؟ صافي ما كاين مشكل. شنو سميتك؟ ها؟ وصافي يا لالا ما تخافيش، وانا سميتي بوشعيب. يلا شعيب. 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 كنت في الخارج وكنقلب على شي شريك ليا وعندي الافكار وغندير المشاريع. برافو عليك، ما عندي ما يتسالك. ونهار العرس الا كثر عليك شي واحد الاسئلة ما تطولش معاهم الهضرة. وما تخافيش وانا عجبك فتيتي. ويلي. ايوا وهذا غدا في العرس تصور به. نتصور بها؟ هادو؟ هادو العائلة ديالي. وشكون اللي قال لهم يجيو؟ ما انا عرفت. وشكون اللي عطاهم les invitations؟ انا عرفت. صافي سكتونا دابا الناس كاينين. المهم هو كلشي دوز بخير. يخليني خويتي الله يرضي عليك. مشرفين. هادي اختي وخويا وصحابي العائلة هادي. بلاتي نطلع باغا نتصور. احمد احمد صافي. فيها عود يا حلاوة وشعيب قمر وفاتحتنا قاوة عين الحسود فيها عود يا حلاوة وشعيب قمر وفاتحتنا قاوة واحنا الليلة دي جيتنا القعدي واحنا الليلة دي جيتنا القعدي ادي العريس. سير اخرج. شعيب وسيتك. تشطحي خلي الراجل يبرك. اقعد. لاباس؟ كي بقيتي شوية؟ الحمد لله، الله يجعل كل شيء مبارك مسعود. انت موت شحال؟ اييه تبارك الله. موت العريس. ربي يخليك. تبارك. نعم. متزوجة؟ لا انا ميت لقى الراجل شحال هادي. تبارك الله. ربي يخليك. انا قلت لي الحب. العار. نعم. تزوجي بيا؟ ويلي ولدي كيسمع ويلي. نوض نشطحو. نوض نوض يا سير. مبارك مسعود، مبروك عليك فاتحة. الله يبارك فيك السي عاطف، شكرا بزاف اللي جيتي. السي عاطف المدير عندنا في الخدمة، شعيب راجلي. متشرفين. متشرفين. زهيره عاودت لي كلشي وقالت لي بلي الاخ رجل اعمال فهمتي كي درتي لها اللي مخبي علينا اخبار بحال هادي؟ وكنت في المشاريع في الخارج وعندي الافكار، ودابا غنبدا ندير المشاريع وانا ما عنديش العائلة هنا. على اين سيدي شعيب، اي معاملة حنا راه الاشارة. واخا اختي فاتحة الطوموبيلات راه واجدين. ايوا صافي يلا نمشيو. ويلي نمشيو يضربنا شوية د البرد. برد؟ لا هوا مزيان باش نيت تاخذوا شي تصويرات من الذكرى. تصويرات؟ شنو الشفار اللي داري الموتور راه فين هو؟ راه هذا كان عاقل عليه من وجهه، واش متيقن؟ الحارس ماشي دابا ويلي. لا الشفار اللي داري الموتور.